ما ندخلوش في هذه المتاهات السيد مساني، غير في الدور الثاني كل منتخبات تقريبا كلها، نقولها كلها منتخبات قويه. هي القانون الدوره معروف، الاول والثاني والثالث والرابع، لان c'est un tirage au sort. قرعه. يجبدوك قرعه، يجبدوك انت groupe الاول، يجبدوك groupe ثاني، groupe ثالث، groupe الرابع. هذو هما اللي يلعبوا le troisième اللي يكون في ال groupe. احنا القرعه درتنا في المجموعه الخامسه. احنا طحنا في ال groupe الخامس. وقيل فيها البارده. دركا اذا كان فيها البارده وسخونه في ال tirage au sort الاول ممكن. تكون فيها البارده وسخونه. ايه، وكل شيء ممكن، ولا لا، كل شيء ممكن. انا ما لا نتساءل واش ما عندناش كاع الزهر لهذا. ولكن من بعد يقول لك كوت ديفوار، كوت ديفوار حامل لقب راه في المجموعه السادسه، راح يلعب مع منتخب قوي في الدور الثمانيه. شوف ال cinquième groupe، ال sixième groupe فيه المنافسين اللي ممكن يروحوا للدور النهائي. عندك السنغال، عندك الكونغو، عندك la Côte d'Ivoire، عندك l'Algérie والكاميرون. صحيح. صاحبي، هذه المجموعه هادو déjà تخليهم يتخلطوا بيناتهم.